السلام عليكم متتبعي قناة وصفات شهد. كنتمنى البنات تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم البنات انا جبت لكم جوج ديال الوصفات اللي زوينه بزاف ومجربه. جبت لكم البنات واحد الكوماج او مقشر للبشره اللي من القهوه والسنيده والكوك، زوين بزاف البنات ومغطي للبشره. واحد الوصفه زوينه ديال الكركم والعسل والقرفه. كنتمنى البنات تتبعوا الفيديو حتى الاخر، ما تبخلوش عليا بلي لايك. بركه الله البنات، فغنحتاجوا اليوم في الكوماج ديالنا او المقشر ديالنا معلقه كبيره ديال القهوه كيف كتشوفوا، وغنحتاجوا معلقه كبيره ديال الكوك ما يسمى به جوز الهند، ومعلقه كبيره ديال السنيده السكر الخشن، ومعلقه زيت العود، معلقه زيت البلديه كيف كتشوفوا، معلقه كبار البنات. فهنا البنات هاد الكوماج او مقشر زوين بزاف للبشره. غادي نديرو البنات القهوه ديالنا كيف كتشوفوا، غادي نديرو من بعد السنيده. من بعد السنيده البنات غادي نزيدو الكوك جوزين كتشوفوا، وغادي نزيدو البنات ديك معلقه كبيره ديال زيت العود، هي باش غادي نخلطو بهاد الطريقه. هنا البنات بعد ما خلطنا الكوماج ديالنا، هاد المقشر البنات رائع كيصح التجربه الصراحه بالله. بهاد الطريقه البنات كيجي المقشر ديالنا. فهنا انا غادي نجربو معكم على يدي كيف كتشوفوا، كديروا بهاد الطريقه البنات كتفركوا. كتعرفوا الكوماج يعني كيبغي تفركي به البنات. بعد ما ديروا الكوماج فغسلوه بالصابون قبل ما تعرضوا لاشعه الشمس. غسلوه بالصابون بهاد الطريقه البنات. كتبقاو تقوميو الوجه ديالكم لمده ديال 15 ديال المده ديال 5 دقائق، ومن بعد كتخليوه مده ديال 15 دقيقه وكتغسلوا الوجه ديالكم. كتبقاو تقوميو بهاد الطريقه الوجه او اليدين ديالكم مده 5 دقائق، ومن بعد البنات كتخليوه على الوجه ديالكم مده 15 دقيقه. من بعد كتغسلوه بالماء والصابون عادي. وهنا البنات انا وصلت معكم لهاد الوصفه اللي حتى هي كتجي رائعه، ويعني عندها واحد النتيجه زوينه ومجربه 100%. هنا البنات غادي نحتاجوا غادي نحتاجوا المعلقه صغيره ديال القرفه، ومعلقه صغيره عامره كيف كتشوفوا ديال الياغورت طبيعي طانون مسدوس. عندي معلقه صغيره من الكركم خرقه ومعرق، وعندي معلقه كبيره ديال العسل ماشي مشكل يعني حر ولا عادي ماشي مشكل. وهنا البنات غادي نستعملوا نصف ديال خميره الحلويات، فقط غير نصف ديالها ماشي كامله. وغادي نخلطوا البنات المكونات ديالنا. بسم الله على بركه الله. غادي نديروا القرفه ديالنا هي الاولى بهذا الشكل، نديروا الكركم، نديروا هاد المعلقه من بعد البنات غادي نديروا كيف قلت لكم غير نصف الكميه ديال الخماره، نديروهاش كامله. بغيتو تعرفوا بالعبار يعني ديروا معلقه صغيره، خماره فيها جوج ديال المعالق صغار. وغادي نزيدوا عليهم هاد العسل اللي عندنا. عسل البنات كيف قلت لكم كيف ما كان يعني ماشي ضروري يكون عسل حر. كيف شفتوا هنا البنات تخلطوا المكونات ديالي كيوليو لي بهذا الشكل كيف كتشوفوا. فالبنات هاد الوصفه مجربه حتى هي عندها نتيجه فعاله كيف قلت لكم زوينه. نديرها قدامكم بهذه الطريقه، كنحطو على الوجه ديالنا كيف كتشوفوا. يعني كنديروها في الوجه ديالنا كامل.
بهاد الطريقه البنات. كنخليوها المده ديال ربع ساعه. كيف شفتوا هنا البنات غادي نكون وصلنا لاخر الفيديو ديالنا. كنتمنى ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم وبلي كومونتير زوينه اللي كتفرحوني بها دائما. شكرا بزاف البنات، واللي مازال ما تابوناش في القناه ابونا دابا وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد ان شاء الله. مع السلامه، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. وشكرا بزاف. بسلامه.